السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناك فيديو جديد كالعادة مع نجوم الأسبوع والباكجات اللي حطوا في سمانة تاع يوم الخميس. نروحو ندخلو للعقود، نشوفو les joueurs اللي حطوا سمانة هذه. قائمة اللاعبين المميزين، تعاقد مع بعض المواهب الرائعة. هاو عندنا 482 coins. ندخلو صح نشوفو les joueurs اللي حطوا. كالعادة هادم تاع الإعلانات ثلاثة، هادم ديما معانا. زادوا حطوا الباكجات اللي حطوا ديك النهار تاع كرويف وبيلي وفرانك. هذا اللي عندهم ال coins، ماذا بيكم خليو ال coins تاعكم، ما تفضوهمش، جملوهم. تما حطوهم الخطرة اللي فاتوا، زادوا حطوهم درك، باينة بلي ما راح يجي منهم حتى فايدة. تما هاك même تديهم شغل ما عندهم حتى فايدة. زيد نجيو لهنا، عندك سكولز وعند حطوا هازار تاع شيلسي وحطوا كاغاوا. هادم تقدر تقول سكولز مليح خلاه، اللي طاحلو سكولز ou bien même هازارد هذا 101 مليح، كاغاوا مليح. المهم هادم دوروا عليهم، لكان عندكم ال coins دور عليهم تديهم مليح. بصح هادم ال pack تاع اللي عاودوه هذا تاع بيلي وكرويف وفرانك غير ما دوروش عليه. زيدوا يجيو لهنا، هادم شكون هذا؟ رود وزلاتان ابراهيموفيتش وغاتوزو. هذا اللي طاح له رود هذا راهو يقعر خلاه. هذا تسمى joueur مش كامل، ال finish تاعو مليح، les passes مليح، dribble قدام ماركا قدام مرمى يمركي ما يهابش. عندك زلاتان ما عجبنيش، شوية عيان. غاتوزو c'est مليح، زلاتان ماشي كيما مكان هو اللي يطيح له رود هو المخير خلاه، ومن بعد يجي وراه غاتوزو. وحطوا كادوات تاع هادم تاع الموف هادم. وعندك ندخلو هنا ترى نشوفو les joueurs الخضر تاع اللي عنده ال coins كيما نقولو الناقصين، اللي عندهم من 1500 وهبط، تما ما يقدرش يواجه باه يخسر من قدام 62 joueur في هذوك القهوة تاع زلاتان ورود. هذا لازم يكون عندك على الأقل 3000 coins باش تقدر تدور عليهم ب900. نروحو للخضر هادم تاع الناس اللي تدور ب100 coins و200 حتى ل1500، تما تا أقصى حد. حطو تاع استون فيلا هذا روجرز، حطو ايزي ارسنال، حطو ميكي ميغنان تاع الميلان gardien مليح. حطو بعض les joueurs، حاو توريس، توريس كرهونا بيه. على الاقل بوجبا تما قليل اللي تما غير وين نرجع للميدان يطيح له بوجبا، تما bien بوجبا تما في ال pack هذا تقدر تقول بوجبا. وعندك défenseur هذا تاع شيلسي، واللي ما عندهمش aussi كيما نقولو gardien هذا تاع الميلان c'est مليح، نقدرو نهضرو عليه. زيد هذا هم اللي عجبوني. وعندك ايزي وسيا في ال top. هذا هو. اللي يشوف الفيديو كالعادة يشترك معنا في القناة دعما وليس امرا، ويبارطاجي الفيديو ويدير j'aime باه يطلع الفيديو هذا، وشغل تنتظر الفيديو خلاف اللي راح نديروه بالاثنين ولا بالثلاثة الجاية. وحنا وعدنا كل سمانة نهضروا لكم على les joueurs اللي حطوا ودوك نروحو تما باه الفيديو ما خليوش يمشي هكاك، نروحو ندورو ب100 coins ان شاء الله يطيح لنا بول بوجبا. راح risquer ب100 برك، ومن بعد نلعب les matchs راهم يمدولنا صفقة تاع cadeau مجاني نزيدو نديو بها واحد بعد من الخضر. نروح مع بعضانا وحطولنا في les commentaires شكون هو ال joueur اللي راح يطيح لنا واللي راح يفوز كيما نقولوا اللي قال لنا على ال joueur اللي طاح لنا. راح نبعثوا 1000 coins. يخلينا l'ID في ال commentaire برك، واللي طاح joueur تاعو يكتب في les commentaires كيما نقولوا، اللي يخير بول بوجبا، يخير، اللي يخير ميغنان، اللي يخير، المهم ال joueur اللي يحبه، اللي يطيح فيه منا راح نبعثوا 1000 coins. روح معانا هاي. شكون هذا؟ نجبليش برك. joueur ما من نادي روما، ويسلي. شكون هذا؟ تفاصيل اللاعب، برازيلي هذا، 22 سنة، 178 طول. مليح. المهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.